بعض العلمانيين يا فضيلة الشيخ. ما دام قلت العلمانيين يبقى فيها الرد، خلاص اتكلم تقول ايه بقى؟ طب العلماني يعني ايه؟ أن يأخذ بأسباب الحياة قبل أن يأخذ. ومن الذي قال أن الدين منع أن تأخذ بأسباب الحياة؟ وشوف مناكبها وكلوا من رزق. من الذي قال ماذا؟ فلنسقط كلمة العلمانيين ونقول أن هناك البعض يقول أنه لا يوجد عالم متخصص للفتوى والدعوة الإسلامية. ده سمكري على ده السباك، واحد مختص به السباك اللي يمسح الجزم، واحد مختص به. انت هتعمل الدين ده مالوش حد خالص. عقلي ولا عقلك اللي يحكم فيها بقى؟ ما دام علماني بقى تتكلم عقلك، عقلي ولا عقلك؟ ايوه عقل. طب هات عقول الحضاره كلها تجدها نازله ببعض ايه؟ يبقى اذا ما اتفقش العقول، يبقى لازم حد يحكم القضيه الحق بايد واحده بس عشان ما نختلفش ويا بعض. وبعدين افرع العقل بقى للبحث في التكنولوجيا وبحث في الارض وبحث في اوفر العقل ما شغلوش فيه. نعم. انما عايزين يتعقلوا الله، نقول لا، انت تتعقلوا ولا تتصوروا. نعم. لانك لو تصورته ما ينفعش يبقى اله. ده مخلوق له وهو الروح، مخلوق لله وهو الروح اللي بتدير جسمك ده كله، اللي لما تخرج منك يبقى رمه. انت لم ترها ولم تسمعها ولم تشمها ولم تلمسها، فكيف لا تدرك مخلوقا لله وتريد ان تدرك الله؟ يا اخي قله ادب. العلمانيين طب ومين العلماني ده بقى علماني بقى بعد كم سنه؟ بقى علماني كده ويقعد يفصل المسائل بعد قد ايه يعني؟ كثير. بعد سنوات. قد ايه يعني؟ سنه كم سنه يعني؟ 50. لا يا اخويا خليه 25. نعم. ومن يحكم حركته قبل ان يملك ال 25؟ منين بقى اجيب له واحد معنا؟ طب انا عايز فضيلتك تضع تعريف من هو العلماني. ليه؟ العلماني ايه هو اللي يقول؟ هو العلماني هو الذي يريد ان يعزل دين الله عن الحياه. ما فيش حاجه اسمها دين. مش من اللي على كيفك. هذا العلماني. لكني اشاهد ناس في كثير من المجالات متمسك بدينه ويقول انا علماني. ما كذب ولا تحصل. ده ضد الدين 1000 مره ويعمى ولا يشوف قاعد متدين. هؤلاء اسرفوا على نفسهم ويريدون ان تكون قضيه الدين كلها قضيه كذب، لان لو كانت صدق هيروحوا في ده.